شوفي. بدي بنتي يا جابر، بدي بنتي. انت متأكدة انه طلعت؟ ايه طلعت وبدي اياها والله العظيم، والله العظيم بعمري ما بسامحك اذا ما رجعتها. شو انا اللي هربتها؟ ايه انت، لانه خافت من قساوة قلبك عليها قامت ما رجعت على البيت. هذا مو وقت هذا الحكي. لا هلا وقته، انخربت حياتنا بسببك. بسببي؟ ايه بسببك، ضيعتنا وضيعت حالك. اتركك مني وخلينا بالمصيبة اللي عملتها بنتك. ولك يلي جاب المصيبة هو انت. قلي شو ضل بهالعيلة ما خرب؟ قلي ابوك مات ومرتك طلعتها واختك هربت وانت ضايع، ما شو ضل لك؟ قلي شو ضل؟ شو ضل؟ لك خلاص صرتي عايدة هالاسطوانة 50 مرة خلاص. وبدي عيدها مليون مرة لحتى الله يتوب عليك من العمى. اسمعي، انت اللي ما عرفتي تربي، فلا ترمي اللوم على غيرك. أنا ما عرفت ربي يا جابر، أنا لك يا حيف عليك، يا حيف يا حيف. كنت شوفك مثل النسمة، مثل الثلج الأبيض، لك شو يلي غيرك؟ شو يلي سواك أسود؟ شو؟ خلاص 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 خلاص، ارحميني ارحميني، خلاص خلاص ارحميني، يستر على عرضك، داخل على عرضك ترحميني. شو بدك أكثر من هيك؟ شو بدك أعمل بحالي أكثر من هيك؟ بدك يعني موت؟ أذبح حالي أكثر ما أنا مذبوح؟ ها؟ روح افتي على الناس قول لهم تعالوا دعسوا على رقبتي، لسه رقبتي تستعمل دعس. ها؟ ولك أنا من حقي أصرخ، من حقي أصرخ، اتوجع، أنا بدي أصرخ وأتوجع، ما حدا دخله مني. عم تفهمي؟ عم تفهمي علي؟ أنا من حقي أمسك اللي زلي واللي هاني وأقول له حرام بكفي ظلم، اطلع من حياتي، اطلع من حياتي، ما بدي أشوف وشك. بس هي أختك، أختك، أختك. هلأ شو بيريحك حتى أعمله؟ شو بيريحك؟ بس أنا والله تعبت، تعبت. بدي ترجع عائلتنا تلتم، وبدي تبطل هالمصايب تنزل فوق راسنا. بس أنا مو السبب، أنا والله مو السبب. جابر، أنا بدي سناء، بدي سناء ترجع، دخيلك، دخيلك يا جابر، سناء. خلاص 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 خلاص. أمرك، أمرك مجابر، رح لاقي لك إياها، كرمال عيونك رح لاقي لك إياها. أنا ما عاد بدي شي من هالدنيا. صرت مليونير. صرت مليونير، بس ما خلص عذابي. شو ساوي؟ تعبت وحق الله، تعبت يا عم جابر. داخل على عرضك قولي لي شو ساوي. تعال صدري. اشتقت لك يا آسي.